مساء الخير، اهلا وسهلا بيكم. النهارده هنقدم لكم حاجه يعني صوت جديد كده اول مره يتقدم. طبعا اكيد شفتوها قبل كده في اغنيه طعم الايام. النهارده هنقدمها بشكل مختلف برضه. احنا نزلناها قبل كده بس هنقدمها النهارده باللحن الرئيسي بتاعها بالعود يعني كده. طبعا هسيبك تقدمي نفسك طبعا للجمهور كده. انا ايه محمد علي المليجي من كفر الزيات، عندي 17 سنه. احنا مش بنسالك عن سنك، احنا بنسالك عن الموضوع بتاعك بس. تحبي تنامي ده اكتر من ايه؟ انا بسمع ناس كتير جدا، ام كلثوم، ورده، بس بحب اغني ورده جدا. تمام، كويس جدا. يعني اكتر حد بتحبيه اكتر في الغنى ولا اكتر من حد شايفاه ان انت؟ صباح ورده. تمام. طبعا هو اكتشاف يعني لسه يعني ايام من الاصوات الجميله جدا اللي احنا بنشوف دايما ان هي لها مستقبل ان شاء الله بشكل كويس جدا. وعاملين اغنيه اسمها طعم الايام معاها، هنقدمها لكم النهارده. يا ريت يعني اتمنى انها تعجبكم. جاهزه؟ طعم الايام وياك ياسلام، انا كله حنين وغرام وهنا، من غير احلام وتملي معايا قلبي طعم الايام وياك ياسلام، بقى كله حنين وغرام ولا ليله بنام من غير احلام وتملي معايا قلبي طعم الايام وياك ياسلام، بقى كله حنين وغرام ولا ليله بنام من غير احلام وتملي معايا قلبي قرب يبكي من زمن نفسه يبقى معاك. انت يا وحشني يوم تعيشني دنيتك وهواك. قرب يبكي من زمن نفسه يبقى معاك. انت يا وحشني يوم تعيشني دنيتك طعم الايام وياك ياسلام، ده كله حنين وغرام ولا ليله بنام من غير احلام وتملي معايا قلبي طعم الايام. يا حبيبي سيبني جنبك عشق باقي، متنفس من غير الحياة بسيني مني كنت واحد بلي أبدع عمري يا حبيبي سيبني جنبك عيش باين تمنى فيه
وياك